وش راكم صحاباتي؟ وش راكم البنات؟ وش حوالكم مع هذا البرد؟ واليوم جيتكم في فيديو صغير، partie الثاني نتاع مشترياتي للشهر الفضيل. ان شاء الله يا ربي نصوموا بالصحة والهنا. اليوم البنات جيت نكملكم partie الثاني. هاي لكم سوبيرا هذه، شوفوا لي وش باهيه، تهبل. هاي ليكم، ها شوفوا هذه البنات، حسبوها لي 800، يعني 800. تهبل، شحال شابه، تهبل تهبل. وهذا كملتو ال service تاعي، كملتو، كسروا لي شوية. واليوم هاني كملتكم. شوفوا البنات الشابين، هذا الطباسه يهبلوا يهبلوا، شوفوها ها هم ليكم، هذا الطباسات شباهين. ها شوفوا ليكم، تجي فيهم 6 6 6، كل حاجة منها 6. السيسيات هذوما السيات الوحدة فيها 6. هاي ليكم deuxième. شوفوا البنات، شوفوا لي الشابة، شوفوا لي الشابين، يهبلوا. هاهم ليكم طباسة. وهاهم هذوما البنات. وشوفوا لي هذه تاع المكسرات، هذه تاع المكسرات شباهية صغيرة تهبل. هاي ليكم.